بالنسبة لهاد التمرين تيقول لنا سوا لا فامي بي دو فيكتور اي 1 اي 2 اي 3 اي 4 تتنتمي ل 4. عندنا اي 1 تساوي واحد ناقص واحد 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 واحد، و اي 2 كيساوي واحد ناقص واحد واحد واحد، و اي 3 تساوي واحد واحد ناقص واحد واحد، و اي 4 تساوي واحد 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 ناقص واحد. عندنا السؤال الاول تيقول لك مونطري كو بي فورم اون باز اورتوغونال دو ار 4. اذا حنا خاصنا نركزوا على جوج حوايج في هذا السؤال، اورتوغونال و باز. السلوات ما بغاوش يخدموا. اذا باش تكون اورتوغونال خاصنا لو برودوي سكالير u1 u2 يكون تساوي u1 u3 يكون تساوي برودوي سكالير u1 u4 كيساوي u2 u2 u3 كيساوي u2 u4 كيساوي u3 u4. هادشي شنو خاصو تكون تساوي صفر. غير الا لقينا وحده منهم تتخالف الصفر اذا راه ماشي اورتوغونال. اذا نشوفو عندنا البرودوي سكالير u1 u2 شنو كيساوي؟ ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد، واحد في ناقص واحد ناقص واحد، زائد واحد زائد واحد كتساوي صفر، ناقص جوج زائد جوج. عندنا u1 مع u3 كيساوي ناقص واحد في واحد هي ناقص واحد، واحد في واحد هي زائد واحد، واحد في ناقص واحد هي ناقص واحد، زائد واحد تساوي صفر. عندنا u1 u4 كيساوي ناقص واحد زائد واحد زائد واحد ناقص واحد كتساوي صفر. عندنا u2 مع u3 وعندنا u2 مع u4 وعندنا u3 مع u4. u2 مع u3 هي واحد ناقص واحد ناقص واحد زائد واحد تتساوي صفر. عندنا u2 مع u4 هي واحد ناقص واحد زائد واحد ناقص واحد تتساوي صفر. وعندنا u3 مع u4 هي واحد زائد واحد ناقص واحد ناقص واحد إيكالا صفر. إذا هادشي كيعني بلي بي est une famille orthogonale. وعندنا واحد الخاصية كتقول toute famille orthogonale est libre. والعكس غير صحيح. مثلا الا كانت عندنا فامي ليبر ما يمكنش نقولوا بلي راه اورتوغونال، ولكن الا لقيناها اورتوغونال اوتوماتيكمون نقولوا بلي راها ليبر. بلس عندنا الكاردينال دو بي كيساوي واحد جوج مكون من 4 ديال لي فيكتور ايكالا 4 و 4 هي الديمونسيون ديال ار 4. اذا غادي نقولوا بلي بي est une base orthogonale de R4. السؤال الثاني تيقول لنا دوني لي كوردوني دو في دو كوردوني جوج 3 ناقص 5 ناقص 1 دو لا باز بي. اذا غادي نديرو سوا ما خدامش سوا الفا بيتا غاما اي لامدا appartient à R كلهم دي ريال، بحيث تيل كو يكون عندنا الفا u1 بلس بيتا u2 بلس غاما u3 بلس لامدا u4 égale V.
اش عطانا واحد السيستم اللي هو هذا. اذا اش عطانا موان الفا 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 بلس بيتا موان بيتا بلس بيتا بلس بيتا بلس غاما بلس لامدا ايكال زيرو بلس غاما بلس لامدا ايكال زيرو موان غاما بلس لامدا ايكال زيرو بلس غاما موان لامدا ايكال زيرو. اذا نورمالمون خصنا نعوض في بلي كوردوني ديالو جوج ثلاثة ناقص خمسة ناقص واحد. اذا الا درنا دو بلس تروا شنو تعطينا هاد المرة؟ دو بلس تروا تعطينا هي دو الفا بلس دو لامدا ايكال دو موان سانك دو نو سي تروا موان سانك هي موان دو. اذا غادي تعطي ليا الفا ايكالا موان زان موان لامدا. وإلا درنا ان بلس كاتر غتعطي ليا دو بيتا بلس دو غاما ايكالا دو موان زان هي ان. اذا بيتا ايكالا ان دومي موان غاما. ونجيو لهنا غادي نعوضو هادشي امبليك لامدا ايكالا دو بلس الفا موان بيتا موان غاما وعندنا غاما ايكال 3 موان الفا بلس بيتا موان لامدا. وهنا عندنا الفا ايكالا موان زان موان لامدا و بيتا ايكالا ان دومي موان غاما. اذا نعوضو كل وحده في بلاصتها. لامدا غتولي عندنا كتساوي دو موان الفا بلس الفا هي موان زان موان لامدا موان بيتا هي موان زان دومي بلس غاما موان غاما. هادي مشات مع هادي. اذا غتبقى ليا هاد لامدا نحولها لجوج اخرى تولي عندي دو لامدا ايكالا دو موان زان هي ان موان زان دومي هي ان دومي. اذا لامدا ايكالا ان سور كاتر. من بعد ما لقينا لامدا الفا ايكالا موان زان موان ان سور كاتر هي شحال؟ هي موان سانك سور كاتر. احنا لقينا الفا شحال كتساوي. شنو اللي بقات لنا؟ بقات لنا غاما و بيتا. اذا حنايا لقينا الفا ولقينا لامدا بقات لنا غاما و بيتا. بالنسبه للغاما عندنا غاما ايكالا 3 موان الفا هي بلس 1 بلس لامدا و بلس بيتا هي بلس ان دومي موان غاما موان لامدا. غتمشي لنا هادي مع هادي. هادي غاما تمشي لنا تولي عندنا دو غاما ايكال 3 بلس 1 هي 4 زائد 1 على 2 4 زائد 1 على 2 هي 8 على 2 زائد 1 على 2 هي 9 على 2. اذا غاما ايكال 9 على 4. من بعد ما لقينا غاما نعوضوها في بلاصه بيتا. عندنا بيتا ايكالا ان دومي موان 9 على 4 ايكال هادي نضربوها في جوج وهادي في جوج. جوج ناقص 9 هي ناقص 7 ناقص 7 على 4. اذا حنا لقينا داكشي اللي تنقلبو عليه. لقينا بلي الفا ايكال موان 5 سور 4 و بيتا ايكال موان 7 سور 4 و غاما ايكالا 9 على 4 و لامدا ايكالا 1 على 4. اذا هاد الفا و بيتا و غاما و لامدا هما لي كوردوني ديال لو فيكتور في دو كوردوني جوج 3 ناقص 5 ناقص 1 في لا باز بي.